اللي رح يقدر يوقف الكاسة هيك رح ياخذ ال $200. جاهزة؟ جاهزة. توقعتها اسهل من هيك. توقعتها انا اسهل من هيك على فكرة. هي بدها تكتيك. اسمعي، اول شيء ننزل وحدة. التكتيك اللي عند اختي رهيب. ما راح تقدري. هاي مدري ليش تخيلت اذا فشلت وحده يعني توقف. ما بعرف. رح اسويها على مهلي. 1 2. ياي ماسكاكي رح اسويها على مهلي. توقف شوي بعدين بتوقع. يا رب يا رب انا اللي اربح يا رب. بسم الله. يا جماعة لا تنسوا تتابعوني لأني أنا كل يوم بنزل تحديات وتجارب جديدة. إيه ماتت إلا بدها $200. أنا اللي ربحت مش